كوكو لي في صافا لاباس عليكم؟ كلشي لاباس كلشي مزيان. غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار. المهم سي لانيفرسير ديال كيكا. قررت je sais pas ce qui m'a pris mais قررت انني نصوب لها الكاطو بيدي. جو me rappelle le premier anniversaire ديال ايناس هو اللي كنت صوبتو بيدي، ودابا مالا قلت غادي نصوب ان كاطو بيدي. سورتو كو ايناس المساعده ديالي الا دور تدخل معايا لا كويزين تصوب لا باتيسري، قلت سي لوكازيون اننا نصوبو ان كاطو انا وياها. اي بي فوالا دونك خليكم معنا. دابا جينا نشريو لي كورس، غنشوفوا ان بتي بو دو ديكوراسيون داكشي كامل اللي خاصنا. المهم ستي تيوند غنبارطاجي معكم لا غوسيت، غادي نشوفوا هذا الكاطو مصابغي ما نحرقوش ولا شي حاجه توقع فيه. المهم خليكم متبعين معنا داكشي دو ا زد. Here we go, and let the roller coaster ride begin. Here we go. Already told you I won't let you in. Same old story of my life. You run, but I need you in my life. I've been told to take a hint, now I'm fine. 'Cause I wanna be loved by you. I wanna be loved by you. 'Cause I wanna be loved by you. الوصفه ديالنا سهله. دونك اول حاجه واش غادي نبداو بلا بات سابلي. لا بات سابلي غادي خصنا جوج بيضات، 300 غرام ديال الزبده. دونك بها باش انا خديت هنايا جوج. خصنا معلقه نتاع لافاني نتاع هذا ليكيد، وخنيشه نتاع لافاني. غادي خصنا 110 غرام نتاع لا بودر داموند ولا بودره اللوز. غادي خصنا 110 غرام ديال السنيده و 450 غرام ديال الفورس. وبيان سور بما انني غادي ندير ان غاتو على شكل رقم جوج، دونك خديت انا طرف ديال الكرتونه وقطعته. المهم راك شفتوني كنحاول بالستيلو ايتو. دونك اول حاجه اللي غادي نبداو بها هي غناخذوا سكر سنيده، وغادي نديرو 110 ديال غرام 110 غرام دو سكر. خفت السنيده غنرجعوها سكر كلاصي. دونك نتوما بالنسبه للناس اللي ما عندوش تيرموميكس على باز ديروا 110 غرام ديال سكر كلاصي. فوالا الوغ حنا باش غادي نرجعوه سنيده غنرجعو السكر كلاصي كنديرو 10 ديال الثواني في لا فيتاس 10. من بعد شنو غادي نديرو من بعد؟ سي غادي نزيدو لا بودر داموند و الفورس. دابا نوريكم السكر، ها هو دا كيولي فريمون سكر كلاصي بحال اللي شفتيو. وهنايا غادي نزيد الفورس وغادي نزيد لا بودر داموند. دونك انا غنزيدهم وغنبولفيريزيهم حتى هما 10 ديال الثواني فيتاس 10. ميرسي حبيبه. باش اوليو كنغربلهم. دونك نتوما الا ما كانش عندكم ماشي ملي غديروا تاخذوا سنيده والفورس ولا بودر داموند وغادي تغربلوها. انا ما غادي نغربل، غندير هادشي هكا. المهم لاباط ديالنا ها كيفاش دايره. غادي نجي دونك كندير انا هنايا سور ان بلون المهم متفاغيني غادير فيها الفورس. غادي نجمعها وغادي نديرها بابي سولفوريزور وغنخليها في الثلاجه لمده 15 دقيقه. بون البنات لاباط ديالنا هادي دارت 15 دقيقه في الثلاجه. غادي نجي وغادي ناخذ يلاه النص ديالها. فوالا جو بونس خديت اكثر من النص. ندير هكا نرد هذا النص هذا للثلاجه. بون انا ما بقاليش بابي سولفوريزي دونك خديت 5 الميكا اللي قطعتها ودرتها فيها. وهذا جو في فينير لا بلاتير فوق هذا ورقه الزبده.
سور الفران درتو يسخن على درجه حراره 180 دونك 180 دوغري، وهذه قال لك خاصها اونتر 13 و 15 مينوت باش طيب. الوغ بور فيغ بلو سامبل وباش ما تلصقليش، انكم عارفين انها غادي تبدا تلصق لي في الدلاك ديالي، غادي نجي جو لا بلاتير هكا بيدي، وغادي ناخذ ورقه واحده اخرى ديال الزبده. انا هادشي سكو جو توجور لا بات سابلي صافي. ديك الساعات غتجي دابا الدلاك وغادي نبدا نهبط. الوغ البنات دابا غادي نبداو لا كريم ديالنا. غادي ناخذوا الماسكاربون، خاصنا 500 غرام، دونك غادي ندير هادو بجوج. بيان سور لو فوي خاصو يكون مغسول مزيان، يكون سورتو ناشف، و لو بول زعما، وكنجي وكندير فيه لو فوي. من بعد غادي ناخذوا لا كريم افويتي. الوغ خاص يكون مينيموم فيها 30% ديال ماتيغ غراس، دونك انا لقيت مولات 40% اونكور ميو كطلع احسن. وخاصني ندير 500 غرام اللي هو نسيترو. فوالا غنزيد خنيشه ديال فاني pour avoir le goût de la crème، وغادي نديرو 100 غرام ديال السنيده. الوغ هنايا غادي خصنا غنجي غنشد عليه بيان سور، وغادي ندير دقيقه ا 3 فيتاس 3.5، ولكن با فورسيمون غادي يخص دقيقه، يمكن غادي يخص قل. اللي خاصكم تردوا له البال سي كو خاصكم نتوما تحضروا لا كريم، لان سينو ملي كتمخد كثر كتهبط ما كطلعش. الوغ غندير انا دقيقه ونقول لكم من بعد شحال غتكسر. هانتوما شوفوا انا سا ما بري لا روسيت السيده اللي شفت عندها لا روسيت، وانا سا ما بري تقريبا 2 مينوت دمي باش طلعت لي بحال هكا. المهم انا درت جوج كبيره دونك ما لقيتش فيها نحطها، دونك عندي هذا لو بلاطو هذا هو اللي غادي نجي ندير فيه. مسحتو وغادي نجي نحطها من هنايا من اللور باش ملي غنجيو نهزوها غتجي هكا. دونك فيت اتونسيون لو بلاطو اللي غتحطوه. بيان سور الحداقه ديالي بلا قياس هرست لاباط مي المهم سي با سي غراف، لانه لاباط غادي نغطيوها تو سامبلومون. الوغ الجوج ديالي هو هذا على جوج طريقات، كان احسن ما تهرست. المهم هي دون تو لي كا كان عندي احساس انها غتهرس لي شي تهريسه خايبه، دونك اللهم تهرست لي هكا سي با غراف باش يبان بلان. دونك جايه من هنايا سي با تري غراف، لانه كنبرد على راسي يمكن حيت غادي تغطى بلا كريم. الوغ بالنسبه لا شونتي ديالنا لا كريم ديالنا ها هي دي، غادي نجي وغادي نديرها في اون بوش ادو. غناخذ غير القياس اللي خاصني بحال اللي شفتي كي كتجي تبارك الله خاصها التعيين، كتجي فريمون لا كريم خابطه مزيان. انا غناخذ القياس اللي غاخصني، والطبق الاخر غادي نديرو في الثلاجه باش ما تبدليش اون اتوندون نعاود نحتاجو. الوغ بالنسبه لا بوش ادوي انا اختاريت ندير لا بوش اللي غير راسها لا دوي اللي راسها مدور. اوكي بور لا دوي اللي راسها هكا مدور. دابا نبداو على بركه الله.
ناخذ الطرف الثاني اللي حتى هو رقم 2 اللي حتى هو تهرس بيان سور. فوالا نحاولوا نحطوه مقاد. المهم ما تفقسوش الا قلتو راكم هرستيوه، كتوقع على احسن العائلات. حنايا كنديروا محاولات. فوالا دونك ها هو هذا. غادي نجي عمرت لابوشادوي ديالي، هادي عاوتاني عمرتها، مي غادي نجي دابا وغادي نبدل الراس، غندير راس واحد اخر. Et puis voilà, donc pour la décoration, j'ai opté pour des macarons, fraises et je pense des groseilles, je pense, ça donne ça. Quand tu as des bonbons, on dit que avec des fruits c'est plus joli. Oui, mais ça m'a des bonbons, on a des fruits, mais elle adore les fruits rouges. Dommage, les framboises, elle les adore. Mais bon, juste comme ça, je trouve que c'est très très beau. Here we go, and let the roller coaster ride begin. Here we go, already told you I won't let you in. Same old story of my life. You run, but I need you in my life. I've been told to take a hint, now I'm fine. Cause I wanna be loved by you, I wanna be loved by you, Cause I wanna be loved by you, I wanna be loved by you. Le gâteau, j'ai super bon, vraiment. La pâte sablée, ما كتبقاش قاصحه، كتدخلها شويه نتاع لا كريم، سي trop bon. نعاود ندوق باش نعبر مزيان. La crème elle est très bonne, très facile à faire, vraiment. Comme ça, comme là que tu vas tsuboshi, c'est un délice. Là que tu vas tsuboshi gâteau, ça c'est votre gâteau, surtout avec les fruits. Je préfère aller les bonbons, parce qu'il y a une version les chocolat Kinder ou des câble, mais comme ça avec les fruits, ça casse le côté crémeux ou sucré ça le gâteau. واحد الحاجه قبل ما ننسى، ما تنساوش تتبعوني في انستغرام ديالي اللي هو تو بور سو فير بيل. الان دابا راه دايره في ان جيفوي، دونك بالنسبه للبنات اللي مخطوبين اللي يقرب عرسهم ولا شي حاجه، كاين جيفوي زوين اللي غادي تربحوا عروسه ولا شي وحده نفيسه غادي تولد، اون بريستاسيون نتاع خليكم تمشيو تشوفوها في انستغرام، انا نكتبوا لكم هنايا. المهم سيروا شاركوا فيه. دونك جوست باغا هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.